واش الخوت هانيين بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا بغيت ن partager معكم معلومة كيف ما كن partager ها ديما معكم في la chaîne، بخصوص اي واحد جديد ولا اول مرة كيشوف هذا الفيديو هذا. فشخصيا كنقوم بشحن ديال الحسابات ديال Skrill. اي واحد محتاج رصيد ديال Skrill يتواصل معايا في نمره ديال الواتساب اللي غنخليها لكم في الصندوق ديال الوصف. واي واحد عنده اي كمية واي quantité كيف ما كانت في خصوص ال solde ديال Skrill وبغى يبيعها يتواصل معاه. ال solde ديال Skrill هو واحد البنك الكتروني اللي ممكن انكم تشحنوا به les plateformes، سواء كنتي كدير التداول ولا كدير ال gambling، فراه ممكن انك تشحن هاد les plateformes هادو ولا هاد المنصات تشحنهم بالبنك الالكتروني Skrill. والارصده ديال ال solde بالخصوص ديال Skrill راه متوفر عندي في اي وقيته، ممكن انك تصيفط ليا message في الواتساب غادي نجاوبك، واي كمية بغيتي، اي حاجة بغيتيها راه تلقاها عندي. وبخصوص اي كمية كانت عندك ربحتي سواء في الفوركس ولا في ال gambling وبغيتي تبيع ال solde تواصل معايا، غادي نشري من عندك. وما عليك غير ان اللي ما تاق ولا شي حاجة بحال هكا يرجع غير الفيديوهات القدام ديالي، شهادات ديال الناس اللي تعاملوا معنا. وهادو وحدين من هاد الناس هادو اللي غنوريكم هادو على سبيل المثال، معاملات يومية مع les clients اللي كيتقداو من عندنا ولا اللي كيبيعوا لينا. مثلا بحال هادي 200 اللي بالخضر، هذيك مثلا باع ليا واحد 20، باع ليا واحد. وهادو اللي كتلقاهم باللون الاخر اللون ابيض، هادوك معاملات ديال الناس اللي charg ينا ليهم الحسابات ديالهم. كما كتشوفوا اللي بالخضر كيبيعوا لينا واللي بالابيض دوك هما اللي كنصيفطوا للناس. اذا تقريبا كيف ما كتشوفوا يوميا معاملات واثباتات و les preuves. عليكم على انكم ترجعوا للتعليقات اللي كاينين في الفيديوهات القدام، شهادات ديال الناس اللي تعاملنا معاهم نهار بدينا كنبيعوا ال solde ديال Skrill تقريبا اكثر من 10 سنين دابا هادي. اذا اي واحد محتاج solde الخوت، نمرة الواتساب في صندوق ديال الوصف، ومرحبا باي واحد. وماشي غير Skrill اللي محتاج، كذلك Payeer ولا محتاج ال USDT، محتاج PayPal، هاد الارصده كاملين راه كاينين. ما عليك غير انك تواصل معايا في نمرة الواتساب. وباش انك تصاوب مثلا الحساب ديال Skrill، راه déjà درت شرح مفصل على طريقه انشاء حساب Skrill وكيفاش انك تفعل كذلك الحساب ديالك، فالطريقه راه سهلة. نفس الشيء كذلك Payeer، كتحتاج compte ديال Payeer، USDT كتحتاج compte ديال Binance، PayPal كتحتاج compte ديال PayPal. بمعنى الارصده كلهم راه متوفرين. ومرحبا في اي وقت الدراري، تهلاو.